بسم الله الرحمن الرحيم. التسبيحات والتحميدات لله والشكر لمالك الملك والقنوط والخشوع لخالق الكون، والصلاة والسلام على أفضل البشر محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وزملاء الأعزة وأساتذة الكرام، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم كلمات وجيزة حول الموضوع: هل انتشر الإسلام بالسيف؟ انتهازا هذه الفرصة الثمينة. إخواني وأحبائي، من المناسب لنا أولا نفهم كلمة الإسلام، نفهم تعبير الإسلام، نعلم المعنى اللغوي لهذا اللفظ من الإسلام. إن كلمة الإسلام مشتق من السلم الذي يدل على معنى الصلح والسلامة والإطاعة والاتباع. فالجملة أن الدين الذي يسمى بكلمة الإسلام غرضه العالي وهدفه الأساسي أن الدنيا حينما تقبل تعاليمه وتختار محاسنه وتعتنق هداياته الإلهية فتكون مثوى أمن وسلام. أيها الإخوة، إن هذا الدين من الإسلام يدعو إلى الصلح والسلامة، يدعو إلى الطاعة والخضوع، يدعو إلى الأخوة والمحبة. أيها المستمعون الكرام، انظروا إلى هذا الدين من الإسلام بكل وجه من الوجوه. انظروا إلى لفظه، انظروا إلى كتابه السماوي، انظروا إلى تعاليمه النبوية، انظروا إلى أسلافه الغر الميامين، انظروا إلى آخر حده وإلى كل ناحية من نواحيه. انظروا ثم انظروا ثم انظروا مرارا وتكرارا، تقسمون وتحلفون فتقولون إن هذا الدين نشر الأمن والصلح، نشر السلامة والمحبة، نشر الأخوة والمودة في كل حال وآن. إنه خالف الظلم والطغيان، خالف الفساد والجور، خالف المحاربة والمقاتلة. يا إخواني، اقرأوا هذه التعليمات القرآنية والنبوية. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. وقال الله تبارك وتعالى وفي موضع آخر: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وفي موضع آخر: ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وقال النبي الخاتم صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. رغم هذه التعليمات الباهرة البازغة، فهذا السؤال: هل انتشر الإسلام بالسيف؟ سؤال عجيب غريب جدا. أيها الإخوة، إن الإسلام والسيف كلمتان متزادتان لا تجتمعان في مكان واحد، كما لا تجتمع الماء والنار. لأن الإسلام يتقاضى الصلح والأمانة والأخوة والمحبة، والسيف يتطلب القطع والقتال، فكيف يمكن أن يجتمع الإسلام والسيف؟ يا إخواني، إن الأعداء الغربيين واليهود والنصارى ومن سلك على مسلكهم يعترفون أيضا بأن الإسلام دين أمن وسلام، دين عدل وإحسان، ودين أخوة ومحبة، ودين خلق، وتحبب وتكرم لدى الناس أجمعين. لكنهم كانوا معاندين للدين السماوي الحنيف، كانوا من زمرة المغضوب عليها، فيخترعون تعابير موحشة ومصطلحات متنافرة حول الإسلام والمسلمين. فهذا السؤال: هل انتشر الإسلام بالسيف؟ لا يكون إلا مكر الماكرين الذين خبث طبعهم وفسد مزاجهم.
فمن الواجب علينا أن نكون مستعدين علميا وثقافيا فنجيب جوابات مسكتة حينما نكون محتاجين. فهذا الشعر الأردي نداء أبدي سرمدي للإسلام. वो कौम ही कायद है और फातेह है जगह में, वो कौम ही कायद है और फातेह है जगह में। जिस कौम के अखलाक की जलती है तलवारें, उस कौम की नहीं है दुनिया में कुछ भी हकीकत, उस कौम की नहीं है दुनिया में कुछ भी हकीकत जिस कौम के किरदार का गट जाता है मेयार। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।